تعرضت منطقة مكة المكرمة مساء الثلاثاء لعاصفة شديدة مصحوبة بأمطار غزيرة ورياح قوية أثرت على سكان المنطقة وألحقت أضرارا بالممتلكات والمباني. وأظهرت مشاهد انتشرت على وسائل التواصل الاجتماعي هبوب رياح ممطرة وعاصفة شديدة فاجأت المعتمرين في الحرم المكي وتسببت في حالة من الهلع، وقد رفع جهاز الدفاع المدني السعودي درجة الإنذار إلى اللون الأحمر ودعا المواطنين إلى ضرورة الابتعاد عن تجمعات المياه والأودية والسدود حفاظا على سلامتهم. وأغلقت مدارس في مكة المكرمة أبوابها يومه الأربعاء بعد أن ضربت رياح عاتية وأمطار غزيرة المدينة الواقعة غرب المملكة لساعات عدة بدءا من مساء الثلاثاء. وفي حين كان المصلون يطوفون حول الكعبة في المسجد الحرام مساء أمس الثلاثاء نحو الساعة 6 بالتوقيت المحلي، ضربت صاعقة من البرق برج الساعة بمكة المكرمة مضيئة سماء العاصمة المقدسة. وأفاد المتحدث باسم المركز الوطني للأرصاد في السعودية بأن سرعة الرياح تجاوزت 80 كم في الساعة، وأشار إلى أن هذه القوة مشابهة للعاصفة التي تسببت في سقوط الرافعة بالحرم المكي سنة 2015، الحادث الذي أودى بحياة أكثر من 100 شخص وإصابة العشرات بجروح، إلى أنه لم ترد تقارير عن وقوع ضحايا نتيجة سوء الأحوال الجوية الثلاثاء. وذكر المركز الوطني للأرصاد في السعودية أن حي الكعكية السكني جنوبي مكة سجله طول 45 ملم من الأمطار. وأظهرت مقاطع فيديو التقطها عدد من السكان معتمرين خارج المسجد الحرام يحاولون التماسك وسط الرياح العاتية التي طاحت بالحواجز البلاستيكية التي تطايرت فوق الأرضية الرخامية الممتلئة بمياه الأمطار. كما وثقت مقاطع فيديو جانبا من الأضرار التي سببتها العاصفة والرياح الشديدة، والتي أدت إلى سقوط لوحات وتضرر سيارات وممتلكات عامة جراء السيول. وأكد السكان أن الفيضانات تبددت إلى حد كبير بحلول صباح الأربعاء، ورغم ذلك فإن إمارة مكة المكرمة قررت توخي مزيد من الحذر، وقررت تحويل الدراسة من حضورية إلى إلكترونية الأربعاء نظرا للأحوال الجوية غير المستقرة وحرصا على سلامة الجميع، حسب ما نشرت على منصة إكس في ساعة متأخرة الثلاثاء. وحذر مركز الأرصاد الأربعاء من مزيد من العواصف المصحوبة بالأمطار والرياح في إمارة مكة ومناطق غرب المملكة.